نطلعوا قازوزه. قعدت انا وياك ولا نطلعوا قازوزه. صح، واش رايك نرسل ال message الاخر نقول لها انزل؟ لما نرسل له قال الكيوي. لا لا، هذه مش عفايسه راكي ديري فيهم، راكي ديري خلاط انت. شو قاعد في خلاط لي كيف؟ والله ما تحشمي. سارة ناس ملاح l'équipe، والله ناس ملاح بتفهم اليوم. نرسلوا الكيوي قازوزه كي طالع طالع مدخلني فيها هكذا في لاكام. شوف شوف شوف.